شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ اليوم وياكم سام من قناة جيمر سام محمد. رجعنا لكم فيديو جديد. هالفيديو عبارة عن تحدي بيني وبين حسون العراقي، وهالتحدي بالكوج والفيلق، أي فئة الهجوم. وهالتحدي مثل كل مرة شخصيات مهمة. طبعا الولد كان يقول لي أريد تنشر قناتي، فيعني ما حبيت أقول له لا، فأتمنى راح أحط قناته بالوصف، أتمنى تشتركوا بيها. طبعا هو لعبة حلو وخوش ولد، فأتمنى تشتركوا بقناته، وتشوفون تشيكوا قناته، إذا تعجبكم اشتركوا بيها، بس إن شاء الله تعجبكم. وفيديوهات خطية تعبان عليها بس ما يجينا مشتركين، فأتمنى تشتركون بيها وتساعدون قناته. ولهنا وصلنا لنهاية الحكي. إذا عجبك الفيديو تنسى ال like وال subscribe. مع السلامة. Can you see it? The worst is over. The monsters in my head are scared of love. Funny people, listen up. It's never too late to change your luck. So don't let them steal your light. Don't let them break your stride. There's light on the other side. You'll see all the raindrops falling. It's a revolution, and we'll make it out alive. It's a revolution. Twerk it, baby, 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 baby.